اهلا وسهلا بكم اعزائي التلاميذ، اسعد الله صباحكم. كنتمنى كاملين تكونوا بخير وبالف خير ان شاء الله، وتكونوا بصحه مزيانه وتكونوا اون فورم ان شاء الله. وانتم كتشاهدوا معايا هذا الفيديو. هذا الفيديو مهم بزاف ديال الناس طلبوني قالوا لي استاذ دير لنا شي فيديو نستعدوا فيه للفرض المحروس رقم 1 فيزيك ديال 5 ايام ماني. دونك الله يرضي عليكم تتابعوا معايا مزيان، وما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو مع صحابكم باش حتى هما يفهموا هاد الامور هذه، وتسمى درتي فيهم واحد الخير كبير. دونك نبداو على بركه الله. اول حاجه نبداو بواحد الغابيل عاد ندوزو للتمارين ان شاء الله. دونك نبداو اول حاجه نتعرفوا شنو هي لا فورس. شنو هي لا فورس دو غرافيتاسيون. هذه مهمه بزاف، هذه خصك ضروري تكون عارفها. لا فورس دو غرافيتاسيون يونيفرسيل. لا فورس دو غرافيتاسيون يونيفرسيل. شنو هي لا فورس دو غرافيتاسيون يونيفرسيل؟ لا فورس كنرمزوا ليها بالحرف الاول من السميه ديال لا فورس هي اف. ها هي اف كنرمزوا ليها باف كبيره. للطاري بلا ما نبداو بهذه غنشوفوا مثلا عندي واحد جوج اجسام، مثلا عندي ا وعندي بي. ضروري ولدي خصك تعرف تمثل لي فورس، تعرف تمثل لي لي فورس. مثلا هذا ا وهذا بي، بيناتهم واحد لا ديستونس اللي هي دي. هاد المسافه من ا حتى بي ديستونس اللي هي دي. هاد ا عنده واحد لا ماس اللي هي ام ا، بي عنده لا ماس ام بي. ضروري هاد لا فورس خصها تكون لا ماس، الا ما كانتش لا ماس ما نطبقوش هاد القوه هذه اللي كتسمى ليها قوه التجاذب الكوني. دابا ولدي غادي نجيو نمثلوا لي فورس. شنو هما لي فورس؟ غنمثلوهم. ها هي هنا هاد الاتجاه هذا من هنا حتى لهنا عندي واحد الفورس اللي هي اف متجهه. اف شنو كدير؟ بي المقابله ديالها هي بي مقسومه على هاد ا. اف دو بي على ا. اف ديما ملي كتبغي تسمي هذه اللي غاده عند بي كدير اف دو بي على ا. ونديروا العكس عاوتاني تجي دير اف دو المقابل ديال بي شنو هو ا على بي. دونك تري سامبل. دونك شوف معايا دابا غادي نشوفوا هاد لا فورس شنو هي. هاد لا فورس كتسمى لا فورس دو غرافيتاسيون يونيفرسيل اللي هي اف دو بي على ا كتساوي بلا فيكتور. هادي بلا فيكتور، عندك دير هادي ودير فيكتور. اف دو بي على ا كتساوي اف دو ا على بي، كتساوي ليا هي واحد جي كتسمى ليا ثابته التجاذب الكوني مضروبه في واحد لا ماس ديال هاد ام ا مضروبه في لا ماس ديال ام بي مقسومه على هاد لا ديستونس اللي بيناتهم او كاري. دونك هاد حفظها ولدي الله يرحم لك الوالدين. حفظ هاد لا فورس هادي الفورس خصك تحفظها، ماشي تجي تقول لي راني يا استاذ ما عارفش هاد لا فورس شنو هي. مزيان. دابا الوحده ديال هاد لا فورس كامله كتكون بالنيوتن. هاد الجي كيعطيها لك في التمرين، هاد الجي كيعطيها لك صافي، هادي ما عندك ما تقلب عليها. كتساوي 6.67 في 10 أس ناقص 11 نيوتن في 10 أس ناقص 11 نيوتن او كاري. لا باردون نيوتن الكيلوغرام موان 2 في المتر كاري. صافي ولدي. دونك هادشي واضح الله يرضي عليك. يلا كمل معايا. هاد الجي كتساوي 6.67 في 10 أس ناقص 11 نيوتن كيلوغرام موان 2 فوا المتر او كار. مزيان. هادشي هو اللي خصك تكون عارف باش ملي ندوزو للتمارين ما تلقاش مشكل، تصيب راسك فاهم ديك الامور كامله. دابا غادي نشوفوا الا كان عندنا غنشوفوا دو الا كان عندنا واحد انتراكسيون غرافيتاسيونيل. هادشي ما يدوخش، هاد الكتابه بالفرنسي ما تدوخش. دونك بحال كنقول لك الا كان عندي واحد الجسم كبير وجسم صغير شنو غادي نديرو؟ انتراكسيون غرافيتاسيونيل اونتر لا تير. مثلا لا تير الا كانت عندي لا تير اي ان كور سفيريك بونكتيال. هادشي ما يدوخكش. بونكتيال كاين اللي كيصيف فرونسي كيهرب تيقول هادشي صعيب. بونكتيال. دونك الا كانت عندي لا تير شوف معايا مزيان. هاد الحاله ماشي عندي واحد الاجسام اللي هما نقاطيين، عندي لا تير اخويا. لا تير راه كبيره بزاف. شوف معايا مزيان. لا تير راه شي حاجه اللي كبيره. لا تير مثلا دايره بحال هكا، ها هي عندها واحد الشعاع. هذا هو المركز ديال لا تير نسميه مثلا او. هاد لا تير شنو عندها واحد الشعاع اللي كيتسمى ليا ار تي. عندها الشعاع اللي هو ار تي، بحال مثلا عندك شي دائره ولا شي حاجه ار تي. هنا عندي مثلا واحد الجسم اللي هو صغير كيبان صغير مقارنه مع الارض. دونك هنا غنجيو من السونتر ديال هذا الجسم حتى تقيس الارض. هنا كيتسمى ليا اش. هذا كيتسمى ليا اش. مثلا نسميو هذا الجسم ا وهذا راه سميتو تي. دابا الا بغينا نمثلو لي فورس شنو قلت حنا غدير هادشي سهله بحال الاخرى. غدير اف
متجهه. المقابل ديال تي شنو هو؟ ا على تي. ها هي الا بغيت تمثل عاوتاني هنايا لا فورس اف ديال المقابل تي على ا. تري سامبل. دونك دابا واش كتلاحظ معايا واحد القضيه؟ دابا الدي اللي عندنا راه هي هاد ار تي، الديره اللي عندنا هي من او حتى لهنا، وهاد او حتى لهنا شنو هي؟ ار تي زائد اش. دونك دي ها هي كتساوي هي ار تي بلس اش. دونك قلت لك انا شنو كتساوي ليا؟ اف غتساوي لي هي، نديرو هاد القانون هذا غتولي لي هي اف دو ا على تي كتساوي اف ديال تي على ا كتساوي هي جي مضروبه في لا ماس ديال لا تير، حيت لا ماس كبيره ديال لا تير درناها ب ام كبيره مضروبه في ام ا على دي او كاري. ولكن دي اخويا اش كتساوي لي هنا؟ هي ار تي بلس اش. دونك غتولي كتساوي لي هي جي مضروبه في ام تي مضروبه في ام ا على ار تي بلس اش او كاري. هذه هي اف دو ا على تي كتساوي اف ديال تي على ا. دونك ها انت فهمتي معايا هادشي مهم ولدي الله يرضي عليك. تبع معايا. دابا غنشوفوا البوا ديال، نشوفوا لو بوا. البوا مثلا هو الوزن باش كنعبروا عليه. بوا ديال واحد الكور ديال واحد الجسم، هذا وزن ديال الجسم. دونك عقل على هذه ديال بي ديما هذه ديما كتحفظ هذه بي ايكال ام فوا جي. بي كتساوي ام فوا جي. دونك لحد الان وليداتي الله يرضي عليكم هادشي هو المهم في التجاذب الكوني. مهم في التجاذب الكوني. بلاتي غندير واحد القضيه اخرى الله يرضي عليكم، واحد القضيه مهمه بزاف الله يرحم لكم الوالدين. غندوزو لهاد الباج هذه. مثلا قال لك كتب لي، قال لك القاليه جي مثلا قال لك القاليه جي اش اون فونكسيون جي اش ايكال اف. لقاها لي قال لك اون فونكسيون ديال ار تي و جي 0 او اش. وعقل معايا مزيان ولدي الله يرضي عليك. قلنا مثلا الا كانت عندنا لا تير، مثلا شدينا لا تير، ها هي لا تير عندها واحد الغايون اللي هو ار تي مع مثلا واحد الكور اللي هو بونكتيال سفيريك، من هنا لهنا قلنا هي اش. مزيان. هذه هي لا تير. هذا مثلا عنده واحد البوا. شوف الفورس ديال هذا غنفترضوها هي البوا، هي الوزن ديالو. ها هي نسميوها بي دو تي. ديما تي على نسميو هذا سميتو، هذا شنو سميناه؟ نسميوه مثلا ا بي دو تي على ا. هذا نسميوه مثلا اف ديال ا على تي. دونك نجيو دابا نطبقو. غنديرو بي دو تي على ا ايكال اف ديال ا على تي. دونك شوف معايا هاد بي دو تي على ا و اف شنو قلنا كتساوي؟ اف قلنا كتساوي هي جي مضروبه في ام ديال لا تير مضروبه في هاد لا ماس ديال ا على ار تي زائد اش. راه قلنا في الاول ار تي بلس اش كاري، ار تي بلس اش كاري. دونك هاد بي شنو قلنا كتساوي؟ هي ام جي بلا فيكتور. غنديرو ام فوا جي اش ديال هاد الاوتور هذا. قلنا بي ايكال ام فوا جي. دونك غتولي لنا جي هذه هي ام ا جي مضروبه في ام تي على فوا ام دو ا على ار تي بلس اش كاري. دونك غتمشي لينا هاد ام ا مع ام ا شنو غيبقى لينا؟ غيبقى لينا جي اش ايكال هي جي مضروبه في ام تي على ار تي بلس اش كاري. ودونك شوف معايا ولدي مزيان الله يرضيك. الا عطينا لهاد اش زيرو، هاد اش اللي عطيناها زيرو حتى هاد اش اللي عندي هنا خصنا نعطيوها زيرو. دونك جي زيرو شنو غتساوي ليا؟ غتساوي ليا هي جي مضروبه في ام تي. الا عطينا لهاد اش زيرو تولي زيرو بلس ار تي هي ار تي او كاري مع الكاري اللي الفوق او كاري. دونك جبد لي جي زيرو في ار تي شنو كتساوي؟ جي زيرو فوا ار تي ايكال جي فوا ام تي كتساوي جي فوا ام تي. جي فوا ام تي. واجي معايا مزيان. هاد جي فوا ام تي عوضها لي بجي ار تي. الا حتى قلنا جي ام تي كتساوي جي ار تي غتولي لي هي جي اش ايكال جي فوا ام تي. قلنا نعوضوها بجي زيرو فوا ار تي تولي جي زيرو فوا ار تي على ار تي بلس اش او كاري. دونك ها حنا لقينا
لقينا جي اش اون فونكسيون، جي اش اون فونكسيون ديال ار تي ها هي، والجي زيرو ها هي، و اش ها هي. دونك حنا سالينا هذا الفيديو هذا. الله يرضي عليكم، هذا الشيء راه مهم بزاف. دابا الفيديو الماجي ان شاء الله غادي ندوزو للتمارين في هذا النهار هذا، وفي هذا فين غتشوف هذا الفيديو هذا غادي نحط لك الفيديو الاخر ان شاء الله مهم بزاف. دونك دابا كنوجدوا الفرد المحروس رقم 1. دونك بالتوفيق، ما تنساش بارطاجي الفيديو مع صحابك، تابونا في القناه، والله يعاونكم.